اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. دلوقتي واحنا طالعين نحط له الطيور اهو يا جماعه، وشوفوا القطط مقابليننا على باب الشقه اهو، عاوزين ياكلوا اهو من عزة الله اهو. هنحط له طيورنا ونشوفهم ونشوف الفراخ اللي طلعناهم امبارح. كان في فرخين تحت عندي في حطاهم في الاوضه اللي تحت، طلعتهم هنا في العشه الصغيره دي، ونشوف فراخنا ديت اللي احنا جبنا لهم علاج عاملين ايه. يا رب استر. طيب هنحط لهم علاجهم برضو ونحط لهم اكلهم ونشوف لهم كم فرخ كش. ربنا يسترها، ربنا يسترها، يمكن العلاج يجيب نتيجة، يفعل الله ما يشاء. ايوه يلا هحط لهم اكلهم وايه وعلاجهم، وهنشوف مع بعض ايه نحط للطيور الكبيرة برضو اهو. ربنا يسترها عليهم يا رب. يلا ونشوف الفراخ الصغيرة اللي انا طلعتها في العشة الصغيرة دي عاملين ايه ان شاء الله. ايه اللي انتوا عاملينه دي؟ ايه شدين ايه شدتوا دي ازاي؟ ايه اللي شد دي؟ يخرب بيت نهاركم يا حلاوي. شدوا الصندوق من هنا ودوه هناك، طب ازاي؟ يا نهار ابيض. بسم الله. طيب يفعل الله ما يشاء. نطلع فرحة. تعالي يا فرحتي. بسم الله. اللهم صل على حضرة النبي. تعالي اطلع يلا. نايمة على 10 بيضات اهي، يا رب يبارك فيهم ويطلعهم بس. ايوه يا رب. يلا ناخد الاكل الطيور الكبيرة ونحط دول اكلهم برضو. يلا ما تتعفرش، ما تعفرش، ما تبعزقش، ما تبعزق. يلا نروح نحط للطيور الكبيرة ونيجي نشوف ايه. الفراخ دي ونشوف الفراخ الصغيور ان شاء الله باذن الله. ايه يا فرحتي يا حلو. اللهم صل على حضرة النبي. ودي الطيور الكبيرة اهي، حط لهم بواقي الاكل كده. كده ايه، حطيت لهم بواقي الاكل ياكلوها. شوفوا القطط، شوفوا القطط، شوفوا بتنزل من فوق، من فوق. عفاريت مش قطط، شقيين. تعالي يا حبيبتي، تعالي تعالي تعالي. بسم الله. نسيت اجيب شوية ملح. يلا ربنا يبارك يا رب، ربنا يبارك يا رب.
مغروزة قدام الحوار، مغروزة قدام الطيور. يا نهار أبيض. شوف القطط. طبعا مش هقدر أضرب قطة ولا أقول لها أي حاجة تاكل. كان رزقها عندي سبحان الله. العلف اهو حطيتلهم العلف بتاعهم. اما اروح اجيب الميه واجي اجيب الميه. الطيور اهي بياكلوا. القطط اهي كلت وشبعت اهي وقاعده تمسح بقها بلسانها. اوعى كده. وده شلبي وشلبيه نايمه بتاخد لها حمام تراب. حمام تراب نايمه عماله بتنكش وتدور على الحته اللي فيها شويه الشمس تنام فيها. نايمه هناك. يلا يا حبيبتي قومي اشربي يلا عشان تنام. يلا. القطة التانية واقفة هناك اهي. ودي قطة اهي. هما دول اللي امهم ماتت وسابتهم لي. القطة الكبيرة اللي والدهم ماتت وسابتهم لي. انا ربيتهم وهم صغيرين على السطح كده. بقيت اطلع لهم الاكل واطلع لهم ده وده واحط لهم رخر. مش عايزين يسيبوني ويمشوا ابدا. يروحوا عند جيراني هنا وهنا وهنا ويجوا هنا عارفين ان ده بيتهم. ده بيتهم. يلفوا يلفوا ويجوا. يلا يا شلبية هتدخلي تنامي. يلا يا حبيبتي ادخلي يلا. تعالي. يا شلبي يلا يا حبيبي. يلا بقى نروح نحط للحمام ونشوفه هنعمل ايه عشان اوريكم الطيور الصغيره الفراخ الصغيره اللي انا طلعتها. قلت الحمام يا جماعه اهو. اكلهم برضه اهو. يا رب استرها بقى يا رب. ربنا يسترها بقى ما عادش حاجه تموت. هجيب لهم ميه وهاجي. شويه الحمام اللي لسه عندي اهو. كان عندي حمام كتير قوي. يلا الحمد لله الحمد لله. يا رب تبارك فيهم. ودي الميه. ودي الحمامه الرومانيه اهي. جوزها مات. الذكر بتاعها مات ولفت على ذكر سيلفر اللي هو ايه جمعيات ده. لفت عليه هو. يا رب تبقى كويس. اهي اهي راح تشرب. الذكر بتاعها مات والله كان قد البط. يلا في حمامة تعبانة اهي. الله اكبر اهي الحمامة دي كشة وتعبانة اهي. تقريبا لسه التعب فيهم. اهي اللي واقفة لوحدها دي ريشها واقف اهي وكش. يلا الحمد لله. اهو الذكر اللي الحمامة الروماني لفت عليها اهو بيشرب اهو اللي هو السيلفر ده اهو.
نطلع نشوف الفراخ عاملين ايه اللي انا طلعتهم امبارح، ونشوف البط الصغير ده. الحمام الاقيه هزاز اهي، لايفه على ذكر بلدي برضو. كان لها ذكر ابيض هزاز مات، ولافت على واحده على ذكر بلدي برضو، على ذكر حمام بلدي. اهي دي هزازه، بس ولادها بيطلعوا ايه بلدي، ما بيطلعوش هزاز زيي. اهي جيلها معوجه. ودي النتاية الروماني لافت برضو على ذكر ايه اللي قدامها ده الذكر بتاعها السيلفر ده، بيقولوا عليه ايه جمعيات. اي والباقي بقى بلدي، ما عنديش بقى الا دول بس. الحمامه الروماني دي كنت جايبه لها ذكر، ما طلعتش منه ولا جوز، ما خدتش منه نهائي نهائي، ما خدتش منه كسر نهائي. والهزاز ده برضو ما طلعش منه ولا جوز برضو، الذكر مات وهي قامت لايفه على ذكر بلدي، فبيطلعوا ايه مهجنين وخلاص. انما كل الحمام ده بقى بلدي، ما ومهجن بقى مهجن. ممكن ولاد الهزاز ده على بلدي. ولاد الرومانية دي على بلدي بس. واللي هو الجمعيات دي كان عندي حمامة زمان، كانت حمامة شقلباز، كانت بطاقية كده. عندي ذكر اهوت ابنها ابنها سلالة منه يعني. اهو ده اهو، فين اطلع عند دماغك يا اخي. لقد مدى. له طاقية كده على دماغه. والبيضة دي برضه كانت شقلباز، كانت نتاية، بس لفت عندي على ذكر زاجل ازرق. طلعت لي منه اللي هو الجمعيات ده اهو، والازرق ده هو اللي هو له كبوت كده. وعندي اهي، ودي ودي بطاقية برضه، شو عندها شوية شعر مقلوبين، شوية ريش مقلوبين في دماغها اهو، بطاقية كده. دي بقى ولاد الشقلباز اللي كانت عندي. يعني عندي الحمام من زمان، بس ممكن تجيله نكسة تاخده كله وارجع تاني اجيب تاني حمام. والله ما اعرفش، هو غية كده عند الواحد، مع اني مش ببيعه ولا حاجة، بس اهو مرض. مرض ومسك في الواحد. تربية الطيور دي والله العظيم مصيبة، لما بتيجي النكسة بتخسرني خسارة ما فيش بعد كده. اي والله، والحمد لله. اهي الحمامة دي اهي واقفة، هي كشة، هي شكلها هتموت. والذكر بتاعها بقى عندي ذكورة كتير، الذكورة فاضلة والإناث ماتوا، مش عارفة ليه. يلا، ما هو لو النتاية تاخد الذكر معاها وتمشي. انما سبحان الله ان الذكر يفضل والنتاية تموت. يلا، يفعل الله ما يشاء. الحمد لله. اما نروح نشوف الفراخ بتاعتنا. وقت الكتاكيت يا جماعة، هم دي بسم الله ما شاء الله اللي انا كنت حطاهم تحت في البوكس. دول كنت شارياهم، كان طالع لي 7 هندي، واشتريت معاهم 20 فرخ بلدي. مات منهم فرخ ولسه الباقي يا ربنا يسترها عليهم يا رب. طلعتهم لسه امبارح هنا، رشيت لهم العشه دي جير. رشيتها الاول كلور، كنستها ورشيتها كلور، وسبتها يومين.
وبعد كده جاي رشيتها جير وفرشت لهم شويه تبنه اهو، قش مقطع وايه، وحطيتهم هنا همتي. ربنا بقى ايه يسترها عليهم يا رب. اهم إيه حاجه كده لما ولادي يجوني ولا حاجه، إيه يبقى عندي حاجه اذبح منها ولا نطبخ منها ولا نعمل اي حاجه كده. أمم. آه. يا رب يبارك فيهم. الهندي بقى اهو، ده هو الهندي ده اللي هو صدره عريان ده الهندي. بيغير ريش بقى، بيطلع له ريش الحلال، والريش اللي هو الاخضر بيروح. اه ما شاء الله عليه، ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. يا رب يبارك فيهم. اهو تبقى حاجة عند الواحد يبقى يعمل منها ولا حاجة. وساعة الواحد يقولها فضل حكاية الطيور دي خالص، من غلو العلف. العلف غالي جدا جدا. اي والله. احنا بقى بندقدق كده على ما ربنا يسهل ونشوف هنعمل ايه. يا اما بطل تربية الطيور دي خالص، يا اما ايه يا رب على قد حاجة بحاجة كده اللي يطلع من تحت الفراخ بس اربيه وخلاص. ما عمتش هشتري فراخ من بره. ايوه ان شاء الله. دولت علشان كانوا السبعة ده هم بس لوحدهم، وخفت ليموتوا السبعة الهندي ده. فقلت اما اجيب عليهم الفرخين ده هم دي. وهم السبعة دول بتوع مي بنتي اصلا، بتوع ولاد فرختي. وانا كنت جايبه دول عن ان ايه اكبرهم شويه وادهم لها. فهي قالت لا يا ماما مش هاخدهم، اما يكبروا بقى تاخد لهم فرخين، تاخد فرخين منهم وخلاص. تاخد لها 3 4 كده، ونسيب الباقي بقى لما اخواتها يجوا نذبح منهم ولا نعمل منهم وخلاص. أمم. وربنا هو اللي بيبارك. بركة ربنا هو خير في البيت، بس بقى غلو الأكل بقى هو اللي بيخلي الواحد إيه يزهق. أي والله. العلف غلا جدا جدا، واحنا مش عارفين احنا رايحين فين. يلا الحمد لله. يلا اما نروح نشوف الفراخ الهندي، اديكوا الفراخ عاملين ايه. منظر الطيور جميلة، بس بقى أكلهم بيلسع. أكلهم بيكوي. ربنا يسترها من فضله يا رب. بدأ الديك الهندي اهو، والفراخ البراهمة اتأرملهم. فاروق مات، فريال وفريدة وفاروق مات، ألفهم مات. ده كان ديك جميل. يلا خير، فدا ولادي يلا، وفدانا فدا الفراخ حيوان كله. بس يلا الحمد لله. ودي ام السعد اهي بتاعت بنتي اهي. هي حلو. ايه ايه تعال يا امه. يا رب يبارك فيك وبعد عنك كل وحش. ما فيش بقى دلوقتي الا هو وابو دلايه. الفرخ البتماني. ابو دلايات على ما نبقى نجيب من هند فرخين بتمانة حلوين نربيهم ان شاء الله باذن الله. اما ربنا يفرجها. صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ابقى اروح لها ان شاء الله او اتصل عليها لو عندها فراخ بتمانة حلوة، ابقى اجيب منها فرخين نربيهم ان شاء الله باذن الله. ونبقى نذبح ابو دلايات دي بقى. يلا ان شاء الله. يقول ايه سعي يا سعي سوسو. سعيد وام الساعد. مزيكا سعيد وام الساعد. يلا فريال وفريد يا فيري. بس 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 بس. فريال
يلا، وما تنسوش بقى الاشتراك وتشيروا لاصحابكم وتحطوا لايك، والله يجزيكم خير عني يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.